قد تظن أنك تعرفني، وقد تسول لك نفسك ببيان طيب ووضوحه لك، ولكنك لا تدرك أني أظهر لك كما أنا اخترت وكما أنا فصلت بياني لك. فأنا لغز مبهم الوضوح، ضبابي الرؤيا وحالك الظلام، فبحر طيي عميق، وإن اخترت الإبحار بأعماقه عليك أن تكون ماهرا بالغوص، فسترى من العجائب ما يدهشك بعمقه. فأنا أكثر مكتئب سعيد، وأصدق اجتماعي منعزل، وأرزن حكيم طائش، وأذكى متغابي، وأغمض شخص واضح. عنيدة بدرجة مميزة، بقدر يدفعني لأن أتمرد على صعاب الحياة، لأن أعاند المتاعب وأواصل الطريق مهما تعسر، لأن أعاند الألم وأشد أزري مهما حاول التراخي. عنيدة بوجه كل عقبة تقف حائلا لمصافحة أحلامي. لن أنكر أنني أسقط مرارا وتكرارا، ولكني أعاود النهوض مجددا. فنعت العناد بارزا بوسمي يدفعني لأن أكمل الطريق مهما صعب المسار، وأعاند المستحيل ليصبح حالا، وأقهر الألم حتى أبني منه أملا، وأبقى أشاكس الحياة بلا كلل ولا ملل. فأنا واثقة أنني مهما حاربت وعاندت وانتظرت سأنتصر. رقيقة أنت كنسمة باردة في حر الصيف، لم تخلقي لتحزني، ووجهك الودود لا يليق به إلا السعادة. ابتسمي، فلطف مبسمك يبعث الفأل بظلام بائس، ودفء عينيك يفيض حبا وحنان. وإن أتعبتك الحياة فلا تحزني، وضمي حزنك بحضنك العطوف، وضمدي ألمه، وارسمي بملامحك الفاتنة ابتسامة تغيظ الحياة وتقهر أوجاعها. فأنت قوية مهما قست عليك الحياة.